Bon، السلام عليكم، الحمد لله اليوم ربحنا avec un écart شباب. La victoire هذه تخلينا ن maintenir la première place تاعنا. الاربعة اللي مورانا ب 1 point. La semaine prochaine هاد la victoire ان شاء الله تطلع عنا ال moral ونروحوا باش نربحوا ان شاء الله، parce que على بال نامنوا بالامكانيات تاعنا ونروحوا باش نربحوا ن maintenir و la première place، ن creuser و l'écart بيننا وبين الاربعة ان شاء الله يا ربي. Bon، pour la blessure ديالي ان شاء الله، bon، ça va، بديت جريت، جيت entraîn يت وحدي deux séances هنايا، رانا مع renforcement et tout. ان شاء الله la semaine هادي ان شاء الله، اذا bon la décision تولي ال coach، ان شاء الله نعاود ندخل مع ال groupe la semaine هادي ونكون واجد في الماتش تاع الاربعاء ان شاء الله باش و les supporters؟ Les supporters يكملوا معانا parce que يعاونونا بزاف كي تكون في ال terrain، la pression من داك، malgré niveau شوية لتحت، mais la pression تكون، donc les supporters تاعنا يعاونونا بزاف بزاف بزاف، ونقول لهم ما تكملوا معانا حتى fin saison ان شاء الله ونفرحوا كيف كيف، ويعطيكم الصحة بزاف، ميرسي.